هذا الأسبوع في فقرة magazine d'occasion toute option حطت الرحال في الشرق الجزائري وبالتحديد بولاية سطيف، وين تعرفنا على أسعار جميع الطوموبيلات اللي كانوا في le marché وشفنا الأسعار اللي كانت جد ملتهبة. يلا نخليكم تشوفوا هذا le reportage. صباح الخير الاخ كريم، واش راكم؟ ça va bien؟ والله غادي الحمد لله ما شاء الله. قلنا واش عندك طوموبيل، واش من العام، شحال ماشية؟ ماشي 74000. معليش روح نقصروا بالك نصيبوا. مرحبا مرحبا. وقيلا ساومتوا فيها. شوفوا يرحمها ربي. ابا انا نديروا الكلافير. معليش خويا. يلا قلنا شحال ماشي؟ ماشي 74 عام 2020 عطاونا 400. ما شاء الله. بعيد شوية ولا؟ مازال شوية. 400 هنا في ال marché. هنا في سطيف. ما فيه والو، la peinture non، لا frein، لا peinture، لا والو، véhicule جديد. الله يبارك. هذا واش رانا remarquer c'est que ال marché تاع سطيف، bon انا jamais جيت له la première fois، les voitures نقايه par rapport les marchés. سطيف matériel الشباب كاع يدخل في سطيف، حتى كاع الولايات ما كاش ولاية اللي تدخل فيها ال matériel الشباب كيما سطيف. الله يبارك. واش راكم لاباس؟ خير. couvert طاتياوي البيتين هنا وقيله. شكون؟ ازنا نروحوا ملي ازنا. السلام عليكم، صباح الخير خويا. شكون؟ هو راقد مسكين، خليه عيان. صح. قلنا واش عندك طوموبيل، واش من العام، شحال ماشية؟ كيا i30 ماشية 160، عطاونا 200. ما شاء الله. بعيدة ماشي بعيدة؟ مازالت بعيدة شوية. شحال طالب؟ 240. السلام عليكم، صباح الخير. واش راك خويا؟ والله غير لاباس الحمد لله. عندك حبه ما شاء الله. ناقصين هذوما. ناقصين ميرسي. قول لي. حبه نقية. ايوا. واش مرسيدس، واش من la série، واش من العام، شحال ماشية؟ ماشية 260000. 260 ريال ولا داير؟ ريال. طوموبيل 96. نعم 96. وشنو هو طوموبيل نقية؟ الله يبارك. رانا نشوف. ابا الله الله المرتاحه. خاصنا نرتاحوا شوية، استنى وين راك جاي انت؟ الله الله. السلام عليكم، واش راك خويا؟ ça va bien؟ connecté. منين بجاية؟ بجاية. الله يبارك. 06 06. ما شاء الله. donc مرحبا يسوان دي l'émission toute option. الله يبارك. ساعة la voiture اش كيت؟ oui. اوتوماتيك خريده زينة كيما قالوا هذاك حبيبنا تاع وسالة. الله يبارك. هذه مرسيدس تفرح بها نسيبتك. ابو نعم. ماشي ال mécanicien. هو ماشي ال mécanicien، تفرح بها نسيبتك. طوموبيل جديدة ما عندك حتى les frais عليها. ولاية سطيف معروفة بالموطوات بالطفاطف. الله يبارك ما شاء الله. واش عندك moto، شحال ماشي، واش من العام، وشحال عطاو؟ هذا Z 1800 R ماشي 27000 ريال، عطاني 95. هذه يبارك ما شاء الله. هنا هضرت على هضره السوق وبرا عطاوني 12 ونص، 112 ونص. انت شحال راك طالب؟ carte grise كواغ سي سيارة maison. شحال راك طالب؟ ولا على ربي في العشرين، على ربي. الله يبارك ما شاء الله. فيك يعيش. شرو moto وخلاص. ب 100 ما كاش، واش تشري طوموبيل ما كاش. نضربوا فيها واحد هكذا. Z 1000 عطاوني 95 يا بابا. ايه quinze. ايه ماشي 27000. 27000. ايه carte grise تاعو كلش ريال. dossier maison ماشي. عطاوني هنا 95. ايه برا عطاوني 12 ونص. 12 ونص. نعم. إيه. كاين كلش في السوق هذا، الموطوات، الطفاطف، الطوموبيلات، فريدة زي ناس. اسمع يا وليدي. صباح الخير خويا. المربوحه الله يبارك. قلنا واش مدوا لك في 504 هذه، واش من العام؟ هذه 82 عطاونا 132 ماشي 91000. 91000 91000 91000 ريال تاعها. المعاود ما فيهاش والو والو. موتور تاعها d'origine، كلش d'origine. يا ربي. بسم الله ما شاء الله. عطاوه 132. باين هذه راهي تدور، هذه دراهم 50 60، ما بين 50 و 60 باينه. بيناتهم مال الطرونجي في السوق تاعي. انا الرونجي بيناتهم، بصح هذا ما حبش او ما حبش يقطع له. عطانا 132. هاو يحاول. انا معاه. شحال طلب هو؟ ماناش عارفين. 32 الديوان. مازال تخالي. شحال طلبت؟ ما طلبلوش بالسوم هذيك، ما طلبلوش. شحال طلبت؟ بالسوم هذيك ما طلبلوش. مانيش طالب، انا مانيش طالب. ها طالب فيها 160. طالب 160. ياسر ياسر. انا نقول لك الصحه، ماشي ياسر. طوموبيل كيما هذه 504، الله يبارك، اي راهي باش لاغمه هذه. ربي يبارك. عندي بيكانتو خويا، بيكانتو. شحال ماشية وشنو العام؟ ماشية 280 الف، عطاونا 135. ما شاء الله، الله يبارك. يبارك فيك. شحال راك طالب؟ طالب 40 على ربي. ماهيش بعيدة بزاف. ها صح، واش فيها سبيغ؟ واللي سومه وهنا هذا عطاني 34 الحاضر. واش فيها سبيغ؟ صبيغه zéro خويا. zéro صبيغه. ها فيهاش. الله يبارك. موتور يدور شعره، م révisé ولا؟ مسقمي. donc فيها un jeu de segments. كل شيء يمشي خويا. نشوفوا l'auto، الله يبارك، déjà elle est propre. يا اخي قلت لك والله. هو عطاك 35. هو عطاوني إيه. طالب 40. هو عطاني 34 وزاد عليه 1 مليون وانا طالب 40. قال لك عطاني ب 35. مازال ما هانش. يعطيها. يروح يسوق على يسالك يا يدي الوليدات، يروح يحوس. ماني سالك، ماني سالك انا. والله. كيف ندير؟ 36 ديها من الاخر، ما نزيدك حتى 100 فرنك. والله ما اسمع. خلاص. ما تحلفش. والله ما نزيدك. ما تحلفش. خلاص الصباح ما نساوم فيه. يا ولدي ما تحلفش. بيع وشراء ما بيش الحليب. 36 لا ما نزيدش طول. الله يبارك. سومك 34 طلعت ل 35، هاو زاد لك 36، ما شاء الله. الانسان ما يكبرش كرشو هكذا، ياك شوية عليك شوية عليه. ايوا باه نكونوا باه تحلف، انا الحلف ما نشتيش. البيع وشراء الحليف ما كان لا تحلف. واش قال يا حبيبي؟ ها كي نتراضاو، كي نتراضاو، كي نتراضاو خويا ونقول لك الله يربح. عطيت 31 لا وصلت لها 35. معليش. لا لا. لا والله غير 31. لا لا. تسمى يعني زدت له 5 ملايين. 5 ملايين. لا لا ما زادنيش 5. لا لا ما نقصت والو، انت قاعد 31. خليك انت 31. لا لا لا. لا لا لا. قسموها. لا لا قسموها. يا ودي ما نقدرش نزيد الاقل. الجمهور هذا راه حاضر وراه زوج ملايين. يا قلت والله ما نقدر نديها، ما نقدرش الاقل. قسموها انتم، واحد يطلع واحد يهبط. ثاني راه احمد انت يعني قدرت من 36. يا جيت ثاني وصلتها. زيدوا مليون. زيد 5 ملايين يا جيت والله. انتم راكم تتبايعوا وتشراو ولا ديروا في الاشهار علينا برك بالعقل. والله والو غير تبايعوا وشراو. لا تبايعوا وشراو ندخلوا. الا كان حابين نديروا بينا الاشهار حاجة ومليون. لا لا بيع وشراء. بيع وشراء 2 ملايين والله غير قسموها عادي. لا لا سنة هذا demande 40 وهذا كانت 31 زادوا 6. ما حبش 7. ما حبش. لا لا. الله يبارك، غاشي وكاع متفاهم. يعني هذا الامة كامل ما قدرتوش. الله يربح. الله يربح. الله يربح. 37. هات المفتاح، هات المفتاح. الحمد لله فريناها بيناتهم. يا سي بالقاسم، هاي بالقاسم. معليش معليش انا نروح ليه انا. هاي بالقاسم ما حبش يبان، معليش. ما حبش يبين روحه في الاخر. بالقاسم يبقى غير بظهره، ماشي. بالبركة عليك بالقاسم. double. وال double double انا ندير. مبروك عليك وراو. بارك الله فيكم. مبروك عليك. عدلناها.